إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أسأل الله جل وعلا أن يتقبل مني ومنكم صالح الأعمال، وأسأله جل وعلا أن يصلح منا الظاهر والباطن، وأن يجعل باطننا خيرا من ظاهرنا، وأسأله جل وعلا أن يرزقنا وإياكم الإخلاص في القول والعمل. وقفات سريعة مع صفات عباد الرحمن، بعد أن بين الله تبارك وتعالى في أول سورة الفرقان وفي أثنائها أحوال الأمم السابقة وكفرهم بالأنبياء وعدم إيمانهم بالله تبارك وتعالى، وذكر حال كذلك كفار قريش وعدم إيمانهم بالله جل وعلا، بل وإنكارهم لاسم الرحمن. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزاده نفورا. في آخر السورة بين الله تبارك وتعالى أبرز صفات عباد الرحمن الذين امتن الله تبارك وتعالى عليهم بأن كانوا من عباده الصادقين المخلصين المنقادين المذعنين. فقال تبارك وتعالى: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلام. فأول صفة ذكرها الله تبارك وتعالى صفة التواضع وصفة السكينة وصفة التذلل والخضوع والانقياد لأمر الله تبارك وتعالى، وهذا نابع من إيمانهم بالله تبارك وتعالى ومعرفتهم بحقيقة أنفسهم. فالله تبارك وتعالى بين في آيات أخرى كيف أن الإنسان خلق من لا شيء ولم يكن شيئا مذكورا. فالمؤمن يعرف حقيقة نفسه ويعرف أن تواضعه وإنقاده وإذعانه لله تبارك وتعالى هو سبب فلاحه ونجاحه وفوزه في الدنيا والآخرة. وعكس التواضع الكبر، وهذا من أعظم الذنوب بل من أول الذنوب التي وقعت، وهو أن إبليس تكبر عن أمر الله تبارك وتعالى واغتر بذاته. ولذلك لما أمر بالسجود لآدم عليه السلام قال: أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. فالكبر من الأخلاق الذميمة، والتواضع من الأخلاق المحمودة التي يرفع الله تبارك وتعالى بها أو به صاحبه. فنسأل الله جل وعلا أن يجعلنا أن يجعلنا وإياكم من أهل التواضع. القدوة في ذلك النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن يتميز بمأكل ولا بمشرب ولا بملبس ولا بمركب عليه الصلاة والسلام، وكان مثالا لأصحابه رضي الله عنهم وأرضاهم. ثم حالهم كذلك قال: وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما، أي إذا سفه عليهم أحد الناس أو نال منهم أو سبهم أو شتمهم أو انتقص منهم لا يردون عليه بمثل خلقه وبمثل قوله، وإنما يصبرون ويحتسبون ويقولون سلاما، يعرضون عنه. وهذا ترى من أشد ما يمكن أن يقع في نفس ذلك الذي ينال منك أو يسب الإنسان أو يشتمه أو يأخذ أو ينال من عرضه. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم لما كان استب رجلان بين يديه عليه الصلاة والسلام، فكان أحدهما يكثر في ذم صاحبه وفي النيل منه وذاك ساكت، فاستبشر النبي صلى الله عليه وسلم. لما رأى ذلك الرجل استبشار النبي صلى الله عليه وسلم وتطاول ذاك الشخص رد عليه بكلمة فانصرف النبي صلى الله عليه وسلم. لما سئل عن ذلك قال: كان ينافح عنه ملك من الملائكة، ولما رد عليه فقد اقتص. فلذلك المؤمن يصبر ويحتسب، وهذا أكمل الخلق، لا شك أن هذا لا يناله إلا العظماء من الناس وأهل التقوى والإيمان. ثم من صفاتهم أنهم يبيتون لله سجدا وقياما، يبيتون لله سجدا وقياما، يقومون بين يدي الله تبارك وتعالى، يتعرضون لله في الثلث الآخر من الليل عندما ينزل الله تبارك وتعالى نزولا يليق بجلاله وبعظمته إلى السماء الدنيا، فيقول: هل من سائل فأعطيه سؤله، هل مستغفر فأغفر له، هل من داعي فأجيبه.
فالمؤمن ينبغي أن يكون له حظا من الليل، أن يقوم قبل الفجر بما يسر الله، يصلي ما شاء الله له أن يصلي، يوتر، يستغفر، يكثر من الدعاء، ينال الفضل والأجر من الله، وهذا شرف المؤمن. وهم كذلك من صفاتهم أنهم يدعون الله تبارك وتعالى أن يصرف عنهم عذاب جهنم، إن عذابها كان غراما. انظروا مع تواضعهم ومع حلمهم ومع قيامهم لليل إلا أنهم يخافون من النار. والعبادة ترتكز على 3 ركائز: المحبة والخوف والرجاء، والمؤمن يوازن بين هذه الركائز فينجو ويفلح، لأنه إن غلب جانب على جانب قد يقع في الانحراف وفي الزيغ وفي الضلال، وإن توازن في ذلك كان بإذن الله من المفلحين ومن الناجين. ووصفهم الله تبارك وتعالى كذلك بأنهم إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما، أي أنهم أهل اعتدال في الإنفاق وفي المنع، فهم وسط بين ذلك. والله جل وعلا يقول: ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. والنبي صلى الله عليه وسلم قال: كل واشرب في غير سرف ولا مخيلة. هذه قاعدة في الإنفاق، فالمؤمن ينبغي أن يقتصد. ومن صفاتهم كذلك أنهم لا يدعون مع الله إلها آخر، ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق، ولا يزنون. قال: ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إذن العبادة ليست فعل فقط، إنما فعل وترك، إنما أمر بمعروف ونهي عن منكر. فمن المنكرات بل من كبائر الذنوب الإشراك بالله. الإشراك بالله من أعظم الظلم ومن أعظم الكبائر التي يقع فيها الإنسان، وهو أن يصرف عبادة الله لغير الله، أو أن يدعو غير الله مع الله. والنبي صلى الله عليه وسلم بين في الحديث القدسي أن الله جل وعلا يقول: أنا أغنى الشركاء عن الشرك، من أشرك معي فيه غيري تركته وشركه، أي في العمل تركته وشركه. وقتل النفس لا شك أنه من أعظم الظلم ومن أعظم الاعتداء، وأن الله توعد صاحبه بالنار خالدا مخلدا فيها والعياذ بالله. وصاحب الزنا كذلك من أعظم الذنوب، لأن فيه اعتداء على الأعراض، فيه اختلاط للأنساب، فيه صرف لما أمر الله تبارك وتعالى به في غير وجهه. فلذلك المؤمن ينبغي أن يجتنب ما يقرب إلى المعصية فضلا عن أن يقع في المعصية. ولذلك الله يقول: ولا تقربوا الزنا. ومما يقرب إليه السماع المحرم، النظر المحرم، الاختلاط وما شابه ذلك من الأمور التي تقود الإنسان إلى الوقوع في هذا الأمر الخطير فيبتعد عنه الإنسان. من رحمة الله تبارك وتعالى، وهذه أيضا من أبرز صفات عباد الرحمن، أنهم إن وقعوا في الذنب بادروا بالتوبة والاستغفار والرجوع إلى الله تبارك وتعالى، والتوبة النصوح. لذلك قال: إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا. هذا دلالة على صدق توبته، فإذا تاب الإنسان تاب الله عليه. وليس فقط ذلك، بل ويقلب الله تبارك وتعالى سيئاته إلى حسنات. ثم أيضا وصفهم بأنهم لا يشهدون الزور، وإذا مروا باللغو مروا كراما. لا يشهدون الزور أي لا يقولون شهادة الزور، بمعنى أن يشهد الإنسان بالكذب أو أن يشهد بحق لشخص ليس له، فهذا الزور هذا أعظم الذنوب. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم غضب غضبا شديدا لما ذكر شهادة الزور، قال: ألا وقول الزور، ألا وشهادة الزور. يقول الصحابة: وكان متكئا فجلس، فقلنا ليته سكت، مما كان من غضبه وإنكاره لهذا الشأن الخطير. وقيل أن الزور هو مواطن اللهو واللعب واللغو والباطل، وأهل الإيمان وعباد الرحمن لا يشهدون هذه المواطن، بل وإذا مروا بها مروا كراما، لم تؤثر عليهم ولم يقفوا لها ولم يسمعوا لها. وبين الله في آيات أخرى أن من جلس في مجلس وفيه معصية لله أو فيه غيبة أو فيه نميمة أو فيه استهزاء بدين الله، إنه إن بقي معهم فهو منهم والعياذ بالله. فلذلك المؤمن لا يجلس في مجالس الزور واللهو واللغو.
وأيضا إذا ذكروا بآيات الله، هذه من أبرز صفاتهم كذلك، أنهم إذا ذكروا بآيات الله لم يخروا عليها صما وعميانا، بل ينتفعون بالموعظة وينتفعون بذكر الله وينتفعون بسماع كلام الله تبارك وتعالى. وهذا بين وظاهر في حال الصحابة الكرام رضي الله عنهم وأرضاهم، وكيف أنهم لما كانوا يسمعون القرآن كانوا يستجيبون له ويتلذذون به وينقادون له. ولذلك إذا سمعوا كلام الله قالوا سمعنا وأطعنا، ما أن يأتيهم الأمر إلا ويمتثلون، ما أن يأتيهم النهي إلا وينتهون. أما الكفار والعياذ بالله والمنافقين فكانوا يسمعون كلام الله ويخرجونه ولا يلتفتون إليه ولا ينقادون له والعياذ بالله. ثم قال من أبرز صفاتهم أنهم يلتجؤون إلى الله ويدعون الله ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. يدعون الله جل وعلا أن يصلح أبنائهم وأن يصلح زوجاتهم، وهذه أيضا من النعم العظيمة التي ينالها المؤمن وتكون رصيدا له في حياته، بمعنى أنه إن صلح ابنك صلحت زوجتك كان لك الأجر والمثوبة من الله تبارك وتعالى. ولذلك إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث، قال النبي صلى الله عليه وسلم وولد صالح يدعو له. ما أحوجنا والله إلى أن ندعو إلى أنفسنا، ندعو إلى أبنائنا، ندعو إلى زوجاتنا. ترى كثير من الناس قد يدعو لأبنائه، قد يدعو لنفسه، لكن قد يفرط في الدعوة لزوجته. ولذلك ينبغي أن تدعو دائما في صلاح الزوجة وفي صلاح الأبناء، لأن صلاح الزوجة هو صلاح للأبناء، هو صلاح للبيت كله، هو صلاح للمجتمع كله. فنسأل الله أن يهبنا وإياكم من أزواجنا ومن ذرياتنا قرة أعين، وأن يجعلنا للمتقين إماما. الإنسان يريد أن يكون قدوة، كل واحد من الناس يريد أن يكون قدوة، لكن ينبغي أن تحرص على أن تكون قدوة في الخير، أن تكون قدوة في الخير. فيه القدوات في الناس كثير، لكن منهم من يكون والعياذ بالله مفتاحا للشر داعية إليه ويضل غيره. فنسأل الله السلامة والعافية، وأن يجعلنا وإياكم من القدوات في الخير ومن أئمة الحق بإذنه جل وعلا. إن حصل ذلك وقام الإنسان بهذه الأعمال العظيمة نال الفوز والفلاح من الله تبارك وتعالى. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. أسأل الله أن يجعلني وإياكم منهم، وأسأله جل وعلا أن يقول لي ولكم في نهاية هذا المجلس انصرفوا مغفور لكم، غفر الله لي ولكم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.